بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي التلاميذ والأولياء في حصة جديدة إن شاء الله، مع فيديو جديدة، مع موضوع جديد من مواضيع الفصل الثالث، وفي نفس الوقت موضوع امتحان تجريبي كما تشوفوا إكزامان بلان، تحضيرا يعني لامتحان الامتحان النهائي للسنة الدراسية والمستوى الابتدائي السنة الخامسة. إذا قبل ما نبداو في هذا في الموضوع، حبيت نجاوب على واحدة الأخت قالت لي ماذا بك لو كان تحط لنا الروابط تاع هذه المواضيع. إذا واش نقول لك أختي، هذه مواضيع يعني ما استخرجتهاش يعني من اسمه هذا من المواقع، من مواقع الانترنت، لكنها مواضيع كانت عندي، يعني كنت ندرس ديجا بها. اذا كانت متوفره، وهي مواضيع يعني عامه نفتحوها نحلوها على المباشر. اذا اعذريني. ثاني شيء، معليش هذه تعتبر يعني كمراجعه عامه، كدعم تقدر تسميها مع التلميذ او الطفل، الى انه يتابع يعني خطوه بخطوه، ويحاول كما قلت لكم توقفوا الفيديو، يحكم ورقه خارجيه، يحاول يرقم الاسئله ويجاوب، فقط يحط الجواب، ثم بعد ذلك تشغلوا تشغلوا هذا وشنو هذا تشغلوا الفيديو باش يشوفوا يعني الاجوبه. اذا حبيتي يعني الموضوع ككل، اذا هاي ليك الموضوع، مانيش عارفه تحبي ديري اكران كابتور ديكران وتحكمي الموضوع. فوالا. اذا كما كتشوفي هنا لتحت، سي ليكول سليم. ايكول سليم سي اون ايكول بريفي، كانت تحط مواضيع، مانيش عارفه راهم حذفوا اغلب المواضيع، مانيش عارفه وقيلا حطوا مواضيع جديده لست ادري. اذا تقدروا يعني هي مليحه بزاف المواضيع نتاعهم، شغل جايه شامله ومعمقه ومليحه بزاف. احيانا يحطوا الحلول، احيانا ما يحطوش. اذا هذا كنت خرجت هذا الموضوع منذ فتره. اذا اللي تقدري تعملي هكذا كابتور ديكران يعني وتشوفي الموضوع، فوالا، وتابريميه وتعطيه لوليدك يخدموا ربما. ندخلوا في الحل مباشره. اول شيء كالعاده نقراو النص، نحاولوا نفهموه. اذا هذا النصوص علاش انتقيتها؟ لانها نصوص في الغالب كيف يحطوهم يعني في غالب الأحيان هذه النوعية تاع النصوص، يعني نقصد العبارات اللي يستعملوهم فيها والأفكار نفسها اللي يحطوهم في الامتحانات، عليها اللي راني نركز عليها. إذا بسم الله الرحمن الرحيم نقرأ النص. Dans la boulangerie، في المخبزة. Le boulanger se lève pendant la nuit. الخباز يستيقظ في الليل. Vers 2 heures du matin، يعني حوالي الساعة 2 صباحا. Il prépare la pâte، يحضر العجينة. quand elle est prête il la partage en boules، لما يعني يخلطها ويخدمها وتصبح جاهزة يقسمها إلى كريات. ensuite il forme les différents pains، ثم بعد ذلك يشكل مختلف الخبزات، سواء كانت دائرية أو على شكل يعني عصيات أو كما نقولوا لي باغيت إلى غير ذلك. il les laisse gonfler grâce à la levure et puis il les met au four. il les laisse gonfler، إذا يتركها تضاعف الحجم، يعني كما نقولوا تخمر، grâce à la levure، بفضل الخميرة، et puis il les met au four، وبعد ذلك لما تخمر تصبح جاهزة يضعها في الفرن. le matin le boulanger expose les pains dorés dans la boulangerie. le matin يعني في الصباح، la boulangère الخبازة تعرض expose يعني تعرض لي بان دوري، الخبزات الذهبي ذات الذهبي يعني dans la boulangerie، تعرضها في المخبزة. elle sort aussi les petits pains au chocolat، وتخرج أيضا خبزات صغيرة تاع الشوكولا. elle les dispose sur le présentoir، تحطها فوق هذاك نشوفوا هذاك اللي يعرضوا عليه البضائع، هذاك شغل كي الطاوله هكا قدامهم طويله الكونطوار، حاطينه خصيصا يعني في المخبزات، راكم كامل شفتوه تعرفوا شنو واش معناه، اللي يحطوا فيه يزينوا داك البريزونطوار بالحلويات، باللي بتي بان، بالكرواسون اكسيتيرا. اي لي فون اوز انفون غورمون، وتبيعهم للاطفال غورمون، يعني اللي يحبوا الشرهين، اللي عندهم يعني شهيه في الاكل. اذا كاستيون كومبريهنسيون دو ليكري،
فهم النص. Recopier les bonnes réponses. انقل الجواب الصحيح. Le boulanger se lève pendant l'après-midi, le jour, la nuit. إذا الخباز يستيقظ بعد الظهر l'après-midi بعد الزوال، le jour في النهار، la nuit. إذا على حسب النص لا nuit. إذا هذا هو الجواب الصحيح. نتوما تكتبوا كامل الجملة يعني le boulanger se lève pendant la nuit. B. Quand la pâte est prête, il la partage en boules. يعني لما الخبز العجينة تصبح جاهزة يقطعها إلى أو مورسو قطع، بول كريات، بودان يعني حرابيش. إذا على حسب طبعا توجور على حسب النص اون بول. إذا الجواب نتوما تكتبوا quand la pâte est prête il la partage en boule. عفوا en boule. السؤال الثاني donne un synonyme du verbe partager. اعطي مرادف كلمة partager. partager فهمنا بلي معناتها يقطعها. إذا partager c'est découper. il découpe ou bien il partage. découper. إذا كما كنتم تشوفوا هنا إيكول سليم متفوقين بزاف في الفرنسية يقراوها من التحضيري. مثلا هنا لو كان مدرسه عاديه ما يحطلكش لو سينونيم دو بارطاجي، يقول لك استخرج من النص، يعني تكون ديجا هذه الكلمه محطوطه في النص. troisièmement forme le nom d'action des verbes suivants. اعطي اسم الافعال في الكلمات التاليه بريباري لافي. اذا نعرفوا بريباري واش نديرو باش نعطيوه لو نون داكسيون تاعه يعني اسم الفعل، نضيفوا له نحذفوا علامه الانفينيتيف ونضيفوا له un suffixe كيما préparer préparation. نديفو اسيون تولي préparation. اذا هنا ما كانش نكتبوها تحتها. اذا préparer هي préparation. إذا زدنا لو سوفيكس أسيون préparation. laver نحذفو ال ER نزيدو اش تولي لافاج. لو نون داكسيون تاع هذا الفعل اسم الفعل هذا هو لافاج. ضفنا لو بريفيكس بلوتو لو سوفيكس اش. السؤال الرابع que remplace les mots soulignés. ماذا تعوض الكلمات المسطرة في هذه الجملة؟ toujours elle les dispose sur le présentoir. elle les dispose هي تعرضهم على ذاك الكونطوار. إذن elle la boulangerie expose les pains dorés dans la boulangerie. elle sort aussi elle les dispose. إذن elle لمن تعود على la boulangère يعني الخبازة. إذن elle إذا نكتبوا الأولى elle c'est la boulangère. les علامة تعود قلنا ليه هنا c'est un pronom personnel complément personnel يعني يعوض لي المفعول به. elle dispose quoi؟ elle dispose les pains. إذا ليه هنايا أوليو باش نعاودو نكررو كلمة les pains عوضناها بالبرونون كومبليمون تاعها اللي هو اللي. علاش لي؟ لأن لي بان راها بلوريال راهي في الجمع دونك نعوضوها باللي. إذا لي عوض لي بان. نديرو اس لأن بان راهي في الجمع. écrit au féminin اكتب في المؤنث. le boulanger est gentil et travailleur. le boulanger لطيف وخدام خدوم. alors la boulangère le féminin تاع les mots qui se termine par er نضيفو le e ou l'accent aigu وترجع la boulangère. هادو تاع الفصل الاول كيما قلت لكم شغل مراجعه. هاد المواضيع عباره عن مراجعات هي اللي قلت لكم خلوا ولادكم يخدموا وحدهم في ورقه خارجيه ثم تبعوا مع الحلول. la boulangère et gentille. gentil le féminin تاع gentil نزيدو l e تاع لو فيمينا يعني المؤنث. جونتي عندنا ترافايور الكلمة المذكرة التي تنتهي بال او يو ار لو فيمينا تاعها نحذفو لو ار ونضيفو لو اس او تولي اوز. دونك اي ترافايوز. et travailleuse. Sixièmement, complète. Aujourd'hui, le boulanger se lève pendant la nuit.
il prépare la pâte aujourd'hui. C'est un indicateur de temps. أحيانا قلت لكم يقول لكمش mais au futur ولا mais au présent ولا mais à l'imparfait ولا mais à l'impératif ولا mais au passé composé. mais يعطيك عبارة تدل على الزمن اللي لازم تحط فيه الأفعال كيما هنا aujourd'hui يعني le présent. autrefois يعني تعني الماضي. les boulangers يعني l'imparfait. les boulangers se levaient. les boulangers اذا راهي في ريغاردي راهي في اذا هنا ما يكفيش المكان حنكتب من لتحت. اذا نديرو هذا se lever. اذا l'imparfait avec le pronom de la troisième personne du pluriel lever. pendant la nuit il prépare. اذا ما يكفيش المكان نكتبوها هنايا préparer. préparer A-I-E-N-T toujours. إذا تاع l'impératif تاع l'imparfait. عفوا هنا ال كتبتها شوية بطريقة ألوغ. إذا شوفوا مليح الحلول. إذا ننتقلوا إلى الصفحة الثانية يعني الجزء الثاني. اذا هنا كتبتهم هنايا باسكو ما يكفيش المكان تاع هادوما كتبتهم يعني الاجابات كلها هنايا. فوالا دركا بالنسبه للبرودكسيون اكريت الوضعيه الادماجيه واش يقول لك فيها. نقرا مليح النص تاع الوضعيه. لو بولونجي بريبار لو بان كو نو مانجون tous les jours. البولونجي الخباز يحضر الخبز الذي ناكله كل يوم. écrit 4 à 5 phrases qui indiquent les étapes de la préparation du pain. اكتب 4 إلى 5 جمل التي تدل على المراحل تحضير الخبز. tu employeras donc هنايا شوفوا مليح tu employeras عند هذه tu employeras utilise لازم نسطرو باش ما ننساوهمش. tu employeras le présent de l'indicatif نسطرها هذه تعليمه. à la troisième personne du pluriel نسطرها باش ما ننساهاش يعني تعوض لي il troisième personne du singulier يعني il نكتبها باش ما ننساهاش. aide-toi de la boîte à outils يعني استعين بعلبة الأدوات. علبة الأدوات واش فيها؟ فيها لو بولانجي الخباز، لا فارين، لو بيتران، لو، لو سيل، لا لوفور، لا بات، لي باغيت، لو فور. mettre هنا لي زاكسيون يعني الأفعال mettre أجوتي وضع إضافي يضيف ميلونجي يخلط فيغ يعملو attendre ينتظر غونفلي يضاعف الحجم. إذا كي تشوفوا هنايا النص إذا المراحل راهي هنايا. شوفوا se lève tôt le matin مثلا هذه المرحلة الأولى. il prépare la pâte هاي المرحلة الأولى prépare la pâte. quand elle est prête il la partage المرحلة الثانية il partage en boule. المرحلة التالية il forme des pains هاي المرحلة الثالثة. المرحلة الرابعة il les laisse gonfler هاي الرابعة. après il les met au four. إذا المراحل راهي في التكست. المراحل اللي طلبوهم لكم راهي في التكست تقدروا غير هما تحطوهم وإلا راني وجدت لكم كالعادة. هي وضعيه اخرى واحد وضعيه les étapes de la préparation du pain. donc هذه c'est une phrase mais c'est pas la peine ما تقدروش تحطوها يعني ما تحبوش. تبداو مباشره دابور لو بولونجي ميلونج. اذا استعين بلا بوطه اوتي يعني يحبك يعني تستعين بهذا تقدر تستعين بهذه المراحل وتضيف الكلمات اللي يحطوهم لنا في لابوط اوتي. مثلا دابور لو بولونجي ميلونج. اذا استعملت لو فيرب ميلونجي إذا استعملت لو فيرب لو بولونجي استعملت معاه ميلونجي. لو بولونجي ميلونج كوا؟ ميلونج لا فارين لو لو سيل لا لوفور. هاي حطيتها دابور لو بولونجي ميلونج لا فارين لو سيل لو اي لا لوفور دون لو بيتران يعني في العجان. هاي لو بيتران طوها لي دون لو بيتران في العجان. المرحلة الثانية ensuite il forme des baguettes. إذا ما عندناش لو فيرب فورمي ما عندناش حنا حطيناها دي باغيت هاهي لا دي باغيت. من بعد il laisse gonfler عطاونا لو فيرب gonfler باش ما نستعملوش وما نكروش من بولونجي نعوضوه بالضمير اللي عوضه اللي هو il les laisse اللي هنا تعودوا على لا او بيان تقولوا il laisse les baguettes gonfler il les laisse gonfler ولا لوفي كيف gonfler ولا لوفي كيف. من بعد عندنا il met les pains au four يضع الخبز هاي لا كلمة الفور ou le verbe mettre ou quand on l'a conjugué avec le pronom il au présent de l'indicatif qui m'a talbou مني
le présent de l'indicatif, la troisième personne du singulier. Il met les pains au four. هذه زيادة environ 20 minutes ولا 20 minutes environ. تقدروا تحطوها تقدروا ما تحطوهاش كيف. Après il les sort, ils sont bien cuits. إذا هذه زيادة أيضا. أهم شيء هذه المراحل طلبوا مني من 4 إلى 5. إذا أنا حطيت 1 2 3 4. إذا هادو هما. إن شاء الله نكون أفدتكم ولو بالقليل. نتمنى لكم التوفيق والنجاح إن شاء الله والتركيز خاصة في الدراسة. وبهذا أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.